اصغر خلطه من خلطات السوق العراقي. هاي خلطه ريماس، وهاي لحظة تقييم. تعالوا نشوف. جميلة في 3 ايام فقط، 3 ايام. يعني ما اعرف من اللي قال لهم انه احنا مستعجلين. يابا، اللي مستعجل انه هي تريد تصير حلوة لازم 3 ايام. احنا نريد نصير حلوين خلال شهر، ما يصير. يعني احذروا التقليد، اكو احد راح يقلد هذا. ريماس كريم الجمال يزيل الدوائر السوداء وحب الشباب والتجاعيد والنمش وغيرها من علامات الشيخوخه. خمسه، انها ترطب الجلد ويجعل البشرة مرطبه، يجعل البشرة ناعمه. هاي سبع شغلات. والشباب يحمي البشره، الشباب يحمي البشرة، البشرة عندها عركة، فالشباب راح يروح يحميها، ويحمي البشرة من أشعة الشمس والمظهر الجميلة وفائق الجمال. هذا يغني. نفتح ونشوف هذا الباكيت مالته، ما شاء الله، يعني مسترخصين حتى بالكرتون. هذا الكريم، لا اني ولا انتم راح نستغرب اذا فتحنا ولقينا نفس اللون. يعني هو نفس اللون ونفس الخلطة ونفس كل شيء، بس يعني اوف الريحة، المرة حاطين لها لزقة. اوف، نفس اللون، نفس اللون، نفس الخلطة، نفس اللون مال الخلطات اللي سويناها تقييم ذن اللي راح كلهن. اشوف نفس القوام، نفس اللون، ولا تختلف. ولك حاط مكياج. التقييم النهائي هاي الخربطة 0 من 10، سالب مليار من 10. إذا لقيتوها بالشارع لا تاخذ.